الوغ مازال جوج روابط خصني ندوي عليهم، وفهاد جوج روابط مخبيه القوه الحقيقيه ديال منطق القضايا لوجيك بروبوزيسيونيل. اول واحد كيتسمى الاقتضاء المادي او امبليكاسيون ماتيريال، وتيتمثل بسهم غادي اليمين. منين تشوف هذا الرمز فكرني شان في اذا سي الوغ. دونك غتقرا اذا بي اذا كيو، او سي بي الوغ كيو. شي مرات غتسمع بي تقتضي كيو او بي امبليك كيو. جدول الحقيقه ديال الامبليكاسيون الا ما كنتيش متاكد كيفاش تخدم به يقدر يقول بك داكشي علاش خصنا نتخيل واحد الموقف باش تبان الدعوه. تخيل انك مشارك في التيم ديال الكره اللي في مدينتك، ولحقاش الماتش الجاي اللي غتلعبوه غيكون مع الفرقه اللي دات البطوله العام الفايت، فالمدرب بغى يحيد منكم الخلعه ويحفزكم شويه وقال لكم الا ربحتوا هذا الماتش غنعطي لكل واحد فيكم 5000 درهم. وراه 5000 درهم يجمعها غلفهم. المهم نهار كبير جا والمدرب جالس يعطيكم التوجيهات، وانت تسها عاوتاني في اللوجيك اللي كاين من وراء الوعد اللي عطاه لكم المدرب. ودركتي انه كاينين 4 الاحتمالات خصك تاخذوا بعين الاعتبار. اولهم تربحوا الماتش والمدرب يعطيكم 5000 درهم للواحد وكل شيء ناشط ماشط كيصاوب التكاشط. ثانيهم تخسروا الماتش وما تشدوا حتى ريال والمدرب يعطيكم الريح، ولكن حاجه متوقعه انك الا ما ربحتيش ما تشد والو. ثالثهم تربحوا الماتش ولكن المدرب ما عطاكمش 5000 درهم، واخا كان واعدكم قبل الا ربحتوا غيعطيها لكم، ولكن خلف بالوعد ديالو، ودونك غيطلع لك الدم وغتعقد وغتقلبها باسكيت ولا فولي. واخر احتماليه انكم خسرتوا الماتش ولكن المدرب جا عندكم وقال لكم الشباب ما ربحتوش ولكن درتو اللي عليكم، دونك واخا هكا كنعطيكم 5000 درهم لواحد. واو شحال ظريف هذا المدرب. ولكن واش في هذه الحالات يعني انه خلف بوعده؟ صراحه ماشي بالضروره. المدرب كان قال الا ربحتوا الماتش غنعطيكم 5000 درهم لواحد، ولكن عمره ما قال شنو غيدير ولا شنو ما غيديرش الا ما ربحتوش. فالوعد ديالو مخصص فقط لحاله الفوز. فشنو تيقول جدول الحقيقه في هذه الامبليكاسيون؟ اجي نفكروا في لي بروبوزيسيون بي اي كيو بطريقه اخرى. نعتبروا ان بي هي ربحنا الماتش وكيو هي المدرب عطانا 5000 درهم لواحد. ودابا سول راسك امتى المدرب يقدر يخلف بالوعد ديالو؟ الا كانت بي وكيو بجوجهم صحاح، يعني ربحنا الماتش والمدرب عطانا الفلوس، الوعد ما تخلفش، دونك بي امبليك كيو راه صحيحه. والا كانت بي وكيو بجوجهم غالطين، يعني ما ربحناش الماتش والمدرب ما عطانا والو، ايضا الوعد ما تخلفش، دونك بي امبليك كيو حتى هي صحيحه. الا كانت بي صحيحه وكيو غلطه، يعني ربحنا الماتش والمدرب ما عطانا والو، يعني خلف الوعد ديالو، دونك بي امبليك كيو غلطه. واخيرا الا بي غلطه وكيو صحيحه، ما ربحناش ولكن واخا كان المدرب عطانا الفلوس، يعني حتى شي وعد ما تخلف، وبالعكس استقل المدرب مت رجوله، فبي امبليك كيو في هذه الحاله صحيحه. دونك جدول الحقيقه ديال بي امبليك كيو او سي بي الوغ كيو غيكون على هذا الشكل: فغي فغي فو فغي. يعني ان الطريقه الوحيده باش لامبليكاسيون تكون غلطه هي الى بي اللي تنسميوها لونتيسيدون او العباره المقدمه كانت صحيحه، وكيو واللي شي مرات تنسميوها لو كونسيكون او العباره التاليه خص تكون غلطه. الا ما فهمتيش عاود الفيديو من الاول وتبع شويه بشي شويه. السؤال دابا هو شنو هو النفي ديال الاقتضاء، لا نيغاسيون دو لامبليكاسيون؟ اولا نزيدوا واحد العمود لهاد الطابل دو فيغيتي ونقلبوا كاع القيم ديال سي بي الوغ كيو، غيتضح ان هاد العباره في الحقيقه مكافئه للعباره بي اي نون كيو اللي شفناها في الفيديو اللي فات، واللي تتكون صحيحه ملي تتكون بي صحيحه كيو غلطه. يعني واش نقدروا نعيدوا الصياغه ديال سي بي الوغ كيو بالاستعمال ديال لي كونيكتور اخرين؟ باش نجاوبوا على السؤال تيخصنا نقدموا واحد النتيجه اللي صغر. عقلتوا على شنو تنسميوها الليمه او لا ليم. لا ليم اللي غنستعملوها هنايا هي منين تيكون عندك النفي ديال واحد العباره اللي منفيه اصلا، لا نيغاسيون دو لا نيغاسيون. بمعنى اخر القيمه ديال نون بي. عقلتوا على الطابل فيغيتي ديال نون بي؟ خطا صحيح فو فغي. دابا الا نفينا هذا الشيء غيتقلبوا لي قيم الحقيقه وغيولي عندي صحيح خطا فغي فو. وهذه النتيجه هي نفسها نيت قيمه الحقيقه ديال بي، يعني نون بي بكل بساطه مكافئه لبي. بمعنى اخر ان النفي تيلغي النفي. دابا اجي نعاودوا الصياغه ديال سي بي الوغ كيو. عرفنا بان نون سي بي الوغ كيو مكافئه لبي اي نون كيو، دونك الا درنا النفي ديال هذه تيخصنا نلقاو طريقه اخرى باش نمثلوا سي بي الوغ كيو، كي غنديروا لها قوانين دي مورغان. اري لي هذيك نون بي اي نون كيو ونفرقوا نون ونطبقوا قوانين دي مورغان وغنخرجوا بالنتيجه ديال نون بي و نون كيو. وشنو هي نون كيو؟ هي كيو. ودابا بديتي تقدر تشوف ان سي بي الوغ كيو تقدر تكتب على شكل نون بي و كيو. ولاحظ اننا ما احتاجيناش اصلا جدول الحقيقه هنايا، احتاجينا غير شي شويه ديال الالجبر. دابا نرجعوا للسيتياسيون ديال المدرب والكره، وتفكر الوعد اللي عطاه المدرب: الا ربحتوا الماتش غنعطيكم 5000 درهم لواحد. بديتي كتخيل لك 5000 درهم بين يديك على فريز. المهم مع كل عباره اقتضاء من امبليكاسيون تيجي واحد 3 ديال الجمل اللي مرتبطين بها واللي خصنا نطرقوا لهم وحده بوحده. اول جمله سميتها الريسيبروك او ببساطه العكس. باش تلقى الريسيبروك ديال شي امبليكاسيون قلب الترتيب ديال بي وديال كيو، دونك غيولي عندك سي كيو الوغ بي. الريسيبروك ديال الوعد المدرب غيكون هو الا المدرب عطانا 5000 درهم لكل واحد، دونك تيخصنا نربحوا الماتش. واش هاد العباره مكافئه للامبليكاسيون الاصليه؟ ماشي بالضروره. ديما دير في بالك انه حتى ولو خسرتوا الماتش يقدر المدرب يكون الله يعمرها دار ويعطيكم 5000 درهم في كاع الحالات.
ثاني جمله سميتها لانفيرس اولا النقيض. باش تلقى هاد لانفيرس تيخصك تنفي بي وتنفي كو وغتولي عندك سينون بي الوغ نون كو. لانفيرس ديال الوعد المضرب غيكون هو الا ما ربحتوش الماتش ما غنعطيكمش 5000 درهم لكل واحد. واش هاد العباره مكافئه للامبليكاسيون الاصليه ديالنا؟ مره اخرى ماشي بالضروره، المدرب ما عمره ما قال شنو غيدير الا ما ربحتوش الماتش. ثالث جمله هي عكس النقيض او الكونترابوزي. باش تلقى هاد الكونترابوزي تيخصك تنفي بي و كو وتقلب الترتيب ديالهم وغتولي عندك سي نون كو الوغ نون بي. دونك الكونترابوزي ديال الوعد المدرب هو الا المدرب ما عطاناش 5000 درهم لكل واحد دونك ما خصناش نكونوا ربحنا الماتش. السؤال هو واش الكونترابوزي مكافئ للامبليكاسيون ديالنا؟ هاد المره الجواب هو بالضروره مكافئ. تفكر معايا الطريقه الوحيده اللي يقدر المدرب يخلف بالوعد ديالو فيها هي انكم ربحتوا الماتش ولكن ما عطاكمش 5000 درهم لكل واحد. يعني الا ما خديتوش 5000 درهم ولكن المدرب ما خلفش الوعد ديالو فهذا تعني انكم ما ربحتوش الماتش وخسرتوا في الاخير للاسف. كيف ما تتشوف لابليكاسيون ماشي بالضروره تكون مكافئه للريسيبروك او لانفيرس ديالها ولكن مكافئه للكونترابوزي ديالها. وخلي هاد النويطات عندك في بالك لحقاش غيوليو مهمين بزاف ملي غندويو من بعد على كتابه البراهين لي بروف. بالمناسبه كاين واحد النوع اخر ديال لامبليكاسيون وتيتمثل بسهم غادي لليسر بلاصه سهم غادي لليمين وكيف ما غتكون توقعتي هذا تعني ببساطه سي كو الوغ بي. سالينا لا مازال كاين واحد الرابط خصنا نهضروا عليه وهذا سميتو البي كونديسيونيل او الاقتضاء الثنائي وتيترمز ليه بسهم مزدوج. منين تشوف هذا الرمز فكرنيشان في اذا وفقط اذا سي اس ال مون سي ودونك غتقرا بي اذا وفقط اذا كو او بي سي اس ال مون سي كو. وشي مرات غتشوف الكتوبه il faut et il suffit. هاد البي كونديسيونيل وداك السهم المزدوج يعني تماما داكشي اللي غتكون توقعتي في راسك. بي سي اس ال مون سي كو تتعني سي بي الوغ كو اي سي كو الوغ بي. اولا باستعمال الكونترابوزيتيف ديال العباره الثانيه غتعني ثاني سي بي الوغ كو اي سي نون كو الوغ نون بي. هنايا داو مزيره شويه اكثر على لامبليكاسيون اللي دوينا عليها قبل. تصور معايا ان المدرب قال غنعطي كل واحد فيكم 5000 درهم اذا وفقط اذا ربحتوا الماتش. وبالمناسبه هنايا قلبنا بي و كيو ولكن ما تيهمش وقلعوا نتوما علاش. المهم دابا هنايا الا ربحتوا الماتش المدرب غيعطيكم 5000 درهم ولكن الا ما ربحتوش غيعطيكم الريح. دونك جدول الحقيقه ديال البي كونديسيونيل مختلف شويه على جدول الحقيقه ديال لامبليكاسيون. هاد المره غتلقى عندك فغي فو تقريبا تيشبه الجدول الحقيقه ديال لامبليكاسيون ولكن هاد المره الا ما ربحتوش الماتش المدرب ما غيعطيكم حتى شي ريال. يعني هاد السيد ما معاش المزاح ومحبس ماشي بحال الاولاني. في الاخير ولا عندك واحد المجموعه ما بيهاش ديال لي كونيكتور لوجيك في الكالكول بروبوزيسيونيل. الا دابا بغينا نرتبوا لامبليكاسيون والبي كونديسيونيل فين غادي تكون بلاصتهم؟ تفكروا معايا الحلقه اللي فاتت من بعد ما نتعاملوا مع الاقواس والنفي والكونجونكسيون والديسجونكسيون تندوزوا لامبليكاسيون هي الاولى واخيرا البي كونديسيونيل. وها انت سيدي الترتيب الكامل ديال العمليه دي. اش بغيتي اكثر من هكا؟ اخر نويطه عندي معكم في هذا الفيديو هادشي كامل اللي درناه كنا كندويو غير على لي زيكسبرسيون ولكن ما عمرني ما دويت لك على المعادلات لي زيكواسيون. في الجبر تقدر دير بزاف الحوايج بحال الزائد والناقص والضرب والقسمه ولكن ما تقدرش تبين العلاقات حتى تبدا تخدم علامه تساوي سيني ديغاليتي. اللوجيك فيه نفس القضيه وعنده حتى هو السيني ديغاليتي ديالو. الا لاحظتي راك غتكون شفتيه اكثر من مره في هاد الفيديوهات اللي حطيت. الرمز ديالو هو واحد السهم مضوب لجوج مرات بحال هكا ولا شي مرات تستعمل هذا الرمز اللي داير بحال تساوي ولكن زايده فيه شرطه وبلاص ما نقراوه يساوي ايغال تنقراوه يكافئ ايكيفالون. وكاين فرق كبير ما بين ليكيفالونس وما بين البي كونديسيونيل. هاد الاخراني راه ان كونيكتور بينما ليكيفالونس تيوضح العلاقه ما بين جوج عبارات كاملين. هادشي اللي عندي لكم في هذه الحلقه. نشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.